Personnalisation élevée, يعني Linux permet une personnalisation poussée du système d'exploitation selon les besoins. Donc ال partie الثانية قلنا غندويو على les commandes ديال les bases de base Linux. بالنسبة les commandes de base Linux غادي نبراكتيسيو اكثر ما غادي ندويو، يعني غادي ندويو في نفس الوقت غادي نبراكتيسيو باش اننا ما نضيعوش بزاف ديال الوقت في الفيديو. داكشي علاش غادي ندويو على les commandes de base Linux، غادي نطبقوهم وغادي هذا وغادي نشرحوهم في نفس الوقت. Donc غادي نطبقوهم ونشرحوهم في نفس الوقت. Donc غادي نبداو باش، donc اللي غادي نبداو به هو اننا غادي نمشيو نقلبوا على واحد يعني غادي نخدموا بواحد الموقع وغادي نجربوا فيه Ubuntu اللي هي Linux distribution اللي اغلبية فيكم غيكونوا عارفينها، يعني كلكم تقريبا تكونوا عارفين اشنو هي Ubuntu. هي distribution Linux مشهورة بزاف، الا كتستعمل بزاف بالنسبة les étudiants، بالنسبة اللي خدامين في الشركات هما اللي كيستعملوا بزاف Ubuntu. Donc بالنسبة ل Ubuntu هي غنجربوها في واحد الموقع. Donc Ubuntu غنجربوها في واحد الموقع فقط غنجربوها وما غاديش نانستاليوها دابا، وما غاديش نستعملو ال VMware، ما غاديش نستعملو ال VirtualBox، وما غاديش نستعمل حتى شي virtual machine. فقط غادي نجربو les commandes غير هكا اونلاين، يعني غير نجربوهم. Donc حنا غنجربوها في واحد الموقع Linux online اللي هي DistroSea. Donc غنجربوها في DistroSea.com. Donc في DistroSea.com غنجربو Ubuntu وغنخدمو ب جوج ديال les commandes في هذا الفيديو هذا. Donc غنديرو جوج ديال les commandes، جوج les commandes اللي هما اساسيين بزاف ومهمين بزاف، هما باش كنبداو دائما. وعلاش كنبداو بهم؟ لانهم مهمين بزاف، وقبل ما نكونوا كنبداو بهم راه هما هاد جوج ديال les commandes راه هما الا ما كناش فاهمينهم ومتعمقين فيهم راه اكيد غنلقاو مشاكل في داكشي الاخر. داكشي علاش خاصنا نركزوا في هاد الجوج ديال les commandes ونديوها فيهم ونعطيوها القيمة ديالهم. Donc غادي نجربوا Ubuntu. Donc غنجربوا حنايا هاد les commandes في Ubuntu. كنجربوا هاد les commandes في Ubuntu. Donc كما كنشوفوا نستناو شي الوقت بما ندخل Ubuntu. كما قلنا غادي نجربوا جوج ديال les commandes في هذا الفيديو هذا وغادي نتعمقوا فيهم وغنشرحوهم مزيان. Donc جوج ديال les commandes غنشرحوهم مزيان في هذا الفيديو هذا، جوج ديال les commandes. Donc غندخلوا اول حاجة لل terminal، غندخلوا لل terminal. Donc اول حاجة غنديروها هو ان ندخلوا لل terminal. كما كنشوفوا دخلت دابا لل terminal. Donc دابا دخلت لل terminal ديال Ubuntu، دخلت لل terminal ديال Ubuntu. كما كتشوفوا هذا هو ال terminal ديال Ubuntu، يعني كلكم غتكونوا خدمتوا به، الاغلبية فيكم غيكونوا خدمتوا ب Ubuntu وعارفين شنو هو ال terminal ديال Ubuntu. Donc هذا هو ال terminal ديال Ubuntu اللي غادي نجربوا فيه جوج ديال les commandes في هذا الفيديو هذا ونتعمقوا فيهم ونشرحوهم بطريقة بسيطة، يعني اللي فاهمهم يزيد يفهم واللي ما فهمهمش يفهمهم. Donc غادي نحاول نبسط ما امكن للدرجة ديال انه اي واحد ما فهمش هاد جوج ديال les commandes يكون ضابطهم من اليوم. Donc اللي تفرج في هاد الفيديو اكيد راه ما غاديش يندم واكيد غادي يستافد منه. Donc غنشوفوا بعدا هاد جوج ديال les commandes اللي غادي ندويو عليهم. Donc غنشوفوا هاد جوج ديال les commandes اللي غادي ندويو عليهم. Donc اول commande غادي نبداو بها اللي هي بي دبليو دي. بي دبليو دي هي اول commande غادي نبداو بها كما كنشوفوا هذه اللي كتبت دابا pwd اللي غادي نبينوا بها الريبرتوار اللي كاينين فيه حنا دابا، الريبرتوار اللي كاينين فيه حنا دابا. Donc ال répertoire اللي كاين فيه حنا دابا donc كنشوفوا pwd تبين لنا شنو هو الريبرتوار اللي كاينين فيه حنايا في ال PC ديالنا. Donc ال répertoire اللي كاينين فيه حنا دابا في ال terminal هو Ubuntu. ال répertoire اللي كاينين فيه في ال terminal ملي حلينا ال terminal اش من ريبرتوار فاش كاينين حنا دابا هو Ubuntu، وال chemin ديالو اشنو هو le chemin ديالو هو /home/ubuntu. Donc ديما كنشوفوا ان le chemin هو البلاصة اللي كاينين فيها حنايا، le chemin هو البلاصة اللي كاينين فيها حنايا. والريبرتوار راه مشروح كما شرحت لكم في الاول، الريبرتوار راه هو البلاصة اللي كنخزنوا فيها les fichiers مزيان. Donc عندنا دابا الريبرتوار اللي كاينين فيه حنا دابا Ubuntu، والبلاصه اللي كاينين فيها كاملة البلاصة اللي كاينين فيها هي /home/ubuntu، يعني ال chemin، يعني ال chemin اللي كاينين فيه حنا دابا هو /home/ubuntu. وباش نافيشيو هذا ال chemin هذا استعملنا pwd، استعملنا pwd مزيان. اشنو استعملنا؟ استعملنا pwd. Donc راه مزيان. ودابا ندوزو نشوفوا اشنو هي la commande الثانية اللي غادي نديرو في هذا الفيديو هذا. شنو هي la commande الثانية اللي غنديرو في هذا الفيديو؟ Donc بالنسبة la commande الثانية اللي غنديرو في هذا الفيديو هذا، donc بالنسبة la commande الثانية اللي غادي نديرو في هذا الفيديو هذا هي شنو؟ La commande الثانية هي سي دي كما شفتوا هادشي اللي كتبت دابا. La commande الثانية هي CD. La commande الثانية هي CD. La commande الثانية اللي غنديرو في الفيديو هي CD. Donc كيما شفتوا، la commande الثانية اللي غنديرو في الفيديو هي سي دي. وشنو هي CD؟ Donc CD هي ب l'anglais الاختصار ديالاش؟ اختصار ديال change directory، اختصار ديال change directory. وشنو هي change directory؟ دابا change باش كتبدا؟ Change كتبدا بال C، و directory باش كتبدا؟ Directory كتبدا بال D. Donc اختصار ديال change directory هي سي دي. اختصار ديال change directory هي سي دي. مزيان. Donc خصنا تعرفوا بان change directory ب l'anglais، بالفرنسي هي changer le répertoire، changer le répertoire. Donc بما ان بالفرنسي هي changer le répertoire، donc حنا بينا نشونجيو le répertoire اللي كاينين فيه حنا دابا، اللي هو Ubuntu، ونشونجيو لواحد répertoire اخر، نشونجيو لواحد ال répertoire اخر. مثلا اشنو هو هذا ال répertoire اللي ممكن انني نشونجي ليه؟ يعني شنو هو هذا le répertoire اللي ممكن انني نشونجي ليه؟ مثلا كاين بزاف les répertoires في ال PC ديالي اللي مكريين، اللي كاينين في ال système، اللي ما اصلا ما كريتهمش، بحال ال desktop مثلا. ال desktop كاين مع ال système. هذا ال répertoire بغيت نشونجي ليه، كيما درت انا دابا، درت CD desktop باش نشونجي ل un autre répertoire اللي هو ال desktop. Donc انا بدلت من ال répertoire اللي كاين فيه انا دابا، اللي هو Ubuntu، لواحد le répertoire اخر، لواحد الملف اخر اللي هو ال desktop. Donc مزيان، بدلت حتى le chemin ديالي، يعني بدلت حتى البلاصة اللي كاين فيها. ما بقيتش انا في /home/ubuntu، وليت دابا في /home/ubuntu/desktop. ولا نديرو عاوتاني PWD. Donc غنديرو عاوتاني PWD، غنديرو عاوتاني PWD، غنديرو عاوتاني PWD. وملي غادي نديرو PWD غنلقاو باننا كاينين في الريبرتوار جديد، ماشي الريبرتوار اللي كنا فيه قبل، اللي هو الريبرتوار جديد اللي هو /home/ubuntu/desktop. ودابا بغينا نعرفوا الا بغينا نرجعوا للور، يعني الا بغينا نرجعوا للور شنو خصنا نديرو؟ الا بغينا نرجعوا للور اشنو خصنا نديرو؟ باش نرجعوا للور خاصنا نديرو واحد القضية اللي هي اننا نديفينيو، يعني نعرفوا فين كاينين حنايا ونعرفوا اشنو اللي كاين قبل منا. باش نديرو هاد القضية في Linux كنديرو سي دي نقطة نقطه. النقطة الاولى كتعني البلاصة اللي كاين فيها، النقطة الثانية كتعني كنامروا ال PC باش يرجع للبلاصه اللي كان فيها، كنامروا ال PC باش يرجع للبلاصه اللي كان فيها. Donc كنامروا ال PC باش يرجع للبلاصه اللي كان فيها، donc اللي هي الريبرتوار اللي كاين قبل، الريبرتوار اللي كاين قبل. مثلا انا كاين دابا، كيما درت عاوتاني PWD، دابا درت PWD، درت PWD وخرجت ليا /home/ubuntu/desktop. هذا هو الريبرتوار الجديد اللي انتقلت ليه انا ملي درت سي دي. ملي درت CD desktop انتقلت ليه، ما كنتش فيه انا، انتقلت ليه. Donc هذا الريبرتوار هذا ديال /home/ubuntu/desktop يعني هو ريبرتوار بالنسبة لي ريبرتوار جديد. علاش؟ لان الريبرتوار اللي كنت فيه هو /home/ubuntu قبل ما نولي في هذا الريبرتوار انتقلت ليه. مزيان. Donc دابا باش نرجع للريبرتوار اللي كنت فيه، باش نرجع للريبرتوار اللي كنت فيه، يعني باش نرجع للملف اللي كنت فيه، اشنو غادي ندير؟ غندير سي دي نقطة نقطه. النقطة الاولى كتعني البلاصة اللي كاين فيها، والنقطة الثانية كتعني كنامر terminal باش يرجعني اللور، يعني كنامر PC ديالي باش يرجعني اللور، يعني باش يرجعني لفين؟ يرجعني للريبرتوار اللي قبل، يرجعني le chemin اللي قبل. وشنو هو le chemin اللي قبل؟ Le chemin اللي قبل كما علمت عليه هو /home/ubuntu. Donc غنرجعوا لل chemin اللي قبل وما نبقاوش في le chemin ديال /home/ubuntu/desktop، ونرجعوا لل chemin اللي قبل اللي هو /home/ubuntu.